نموذج الاسترشادي رقم 8. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشكل المقابل عاوزين المقاومة الداخلية. طبعا في بتساوي في بي ناقص اي ار سمول. فرق الجهد يا جماعة اهو اللي هو ده 8، والفي بي اللي هي التقاطع مع فوق اللي هو 12، والفي 8 ده قصاده تيار 8. خلاص كده، ما يبقى كده 8 ار بيساوي 12 ناقص 8، يبقى 8 ار سمول ب4، يبقى ار سمول ب4 على 8 نص. الإجابة بي. السؤال اللي بعده، سلك نحاسي أعطيك الطول وأعطيك المساحة، فرق الجهد ولا دي المساحة، وأعطي فرق الجهد وأعطي المقاومة النوعية، عاوز التيار. أي بيساوي في على ار، والار اللي هي رو إي إلا على الإيه، يبقى الأي بيساوي الفي أهي 3، وادي الرو إي موجودة أهي الرو إي، وادي ال اللي هي 30، وادي المساحة 2 في 10 أس 6. عملناها بالآلة الحاسبة يا جماعة طلعت 11.7. تمام؟ ماشي. أعطينا تيارات بالمنظر ده وبيقول لي أنا عاوز قيمة التيار ده. أولاً ال 15 أمبير دول داخل، وال 3 أمبير داخل، ودولت هنحولهم لأمبيرات، يعني هنضرب N اللي هو 2.5 في 10 أس 19 إلكترون في 1.6 في 10 أس 19، عملوا 4 أمبير، يبقى دول 4 أمبير داخل، وهنا 6 أمبير خارج، دول خارج. طبعا الداخل يساوي الخارج، دول 4 ودول 3 ودول 15 وده 6، يا ترى ده كام؟ وطبعا اتجاهه، ما هو دول كده يا جماعة لوحدهم 18 و4 22 بيساوي 6 زائد ار، فطلع الاي 22 ناقص 6، 22 ناقص 6، انت معاك ال 20 ناقص 6 دول ب 14، يبقى دول 16 امبير. تقسمهم بقى على شحنة الالكترون عشان تطلع منهم، هتقسم الاي ده اللي هو 16 على شحنة الالكترون عشان تطلع العدد الالكترونات. طلع العدد الالكترونات 1 في 10 أس 20، وهو طبعا بيتحرك من اكس لاي، فالاجابه الف. ماشي. السؤال اللي بعده، عاوزين قيمه الفي بي ده. طب ما احنا معانا التيار هنا 1.4 وهنا 8 طب ما احنا ممكن نقول كده ان اي 1 زائد اي 2 بيساوي اي 3. اي 1 اللي هي 1.4 زائد اي 2 اللي انا ما اعرفهاش بيتساوي 8، نقدر نجيب الاي 2 سالب 6، ده الاي 2 هنا. لما تيجي نعوض يلا بقى في المنطقه دي نعمل سميشن في بي تساوي سميشن اي ار. البطاريه اللي معانا اللي هي اسمها في بي 2، نضرب هنا الاي في الار اللي هو سالب 6 في 4 زائد 8 في 10، 8 في 10، يعني هنا كده 2.4 بالسالب زائد 8 بالموجب، يبقى 8 ناقص 2.4. في حاجة يا جماعة، معلش، في واحد داخلي حطونه هنا 5 كده عشان تبقى ايه، يبقى ده هما سالب 3. خلاص كده 8 ناقص 3 بكام فولت؟ 5 فولت، يبقى الإجابة 1000. ماشي. السؤال اللي بعده، أعطينا بيقول اوجد النسبه من كثافه فيض عند واي الى كثافه الفيض عند اكس. طبعا التيارين مع بعض يبقى جوه طرح وبره جمع. بي واي على بي اكس بتساوي بي واي على بي اكس بتساوي الفيض عند واي جمع اللي هو فيض الاولاني زائد فيض التاني، يعني نقدر نقول ميو في 2 على 2 باي ديت اللي هي 10 و10 و20 يبقى 40 زائد ميو اي اللي هو 4 على 2 باي ودي ب20. تمام زي الفل. على البي اكس فضل اكس الفضلين طرح ميو في 2 على 2 باي ودي ب10 ناقص، او خلي ده 4 ماشي، ناقص ميو في 2 على 2 باي في 10 بس. طبعا ميو على 2 باي يروح مع كله، يعني هيتفضل 2 على 40
2 على 40 زائد 4 على 20، وهنا 4 على 10 ناقص 2 على 10. الأمور بسيطة أوي يعني، والحسابات بالآلة الحاسبة في السؤال ده هتعمل 5 على 4. 5 على 4 إجابة ألف. السؤال اللي بعده، أعطينا حلقة طيارة عامل كده والحلقة التانية كده، وبيقول لي اتجاه الفيض عند المركز. طبعا يا جماعة طالما نفس الطيارة يبقى الأقرب للمركز هي اللي تسيطر، والأقرب للمركز هي النقطة سي، فسي ديت هيبقى مجالها، سي ديت يا جماعة هيبقى أهي مجالها لفين؟ آسف، الحلقة الداخلية دي مجالها لبره، عمودها على الصفحة ونحو خارج الورقة. تمام؟ ماشي. السؤال رقم 7، تم لف سلك على شكل 3 لفات ثم أعيد لفه على شكل 10 لفات ومرة نفس التيار، فإن النسبة بين كثافة الفيض في الحالتين B1 على B2 N1 تربيع I1 على N2 تربيع I2. القانون ده لازم نحفظه. وقال نفس التيار، خلاص نفس التيار ماشي. كان 3 لفات تربيع وبقى 10 تربيع، يعني النسبة هتبقى 9 على 100. النسبة بين كثافة الفيض في الحالتين 9 على 100. السؤال اللي بعده، سلكين اكس وواي تيارهم 2 و5، يعني اكس تياره 2 وواي تياره 5. حطينا ابره بين السلكين على بعد 6 سم من واي ما انحرفتش يعني نقطه تعادل. نقطه التعادل يعني كثافه فيض اكس بتساوي كثافه فيض واي، يعني اي اكس على دي اكس بتساوي اي واي على دي واي. السلكين اهم، واحد تياره 2 والتاني تياره 5، النقطه على بعد 6 سم من ابو 5، هو قصدي المسافة بين السلكين. ماشي. اي واي اللي هو 5 ونقطة تبعد عنه 6، اي اكس اللي هو 2 والنقطة تبعد عنه اكس ناقص 6. بس يبقى 12 بيساوي 5 اكس ناقص 30، يبقى نجيب دي هنا، يبقى 42 بيساوي 5 اكس، يبقى الاكس بتساوي 42 على 5 فيها 8.4. الإجابة الأولى، عشان لو مكتوبة 9.4 يبقى هي مكتوبة غلط وهم عدلوها. تمام. السؤال رقم 9، حلقة محطوطة في مجال عملت عزم ازدواج تام، عيد تشكيلها من ملف، أصبحت ملف مكون من 3 لفات ومرة نفس التيار، فإن كثافة الفيض تصبح نقط ووضعت في نفس المجال. مرة نفس التيار اتحطت في نفس المجال. طبعا تاو بيساوي بيان، اللفات زادت 3 يبقى نص القطر قل للتلت، وهنا نص القطر لما يقل للتلت طبعا حضراتكم عارفين ان الاي بيساوي باي ار تربيع، ده لما يقل للتلت يبقى دي تقل للتسعة، يبقى أصبح الإجابة 3 في 9. 3 في 9 بتلت يا شباب، يبقى الإجابة تاو على 3، ودي إجابة السؤال رقم 9. الإجابة تاو على 3. جلفانو مقاومته ار المجزي الآلة الحساسية للتلت. قانون إسلام سلامة، ار اس بتساوي ار جي على ان ناقص 1. ار اس بتساوي ار جي على الحساسية قالت للتلت يعني الان دي 3، 3 ناقص 1 يبقى ار جي على 2. تمام؟ في طرق تانية للحل. أي خيارات تعبر عن اتجاه التيار المستحث في الحلقة؟ بسم الله. طالما التيار ده بيزيد يبقى الحلقة المفترض تعمل تيار ضده مش معاه. طالما التيار ده بيقل وهو السهم كده وبيقل يبقى اعمل معاه مش ضده، يبقى مش نافع. التيار ده بيتناقص يبقى اعمل معاه مش ضده، يبقى مش نافع. التيار ده بيتزايد اعمل ضده، مظبوطه، يبقى الشكل رقم 4. ملف دايره اعطيني مساحته واعطيني لفاته 150 واعطيني مقاومته وتوصل في دايره وتحط في فيت كثافته قد كده، وده ربع دوره، ربع دوره عن دلتا بي بي. اوجد كميه الشحنه الكهربائيه اي ام اف بيساوي سالب ان دلتا بي اي على دلتا تي. الاي ام اف تفك اي ار والاي تفك كيو على التي في الار، والدلتا بي بي هنشيل ده مع ده. كميه الشحنه الكهربائيه عاوزينها، المقاومه اهي 9 من 10، اللفات 150، البي اهي 8 في 10 بالسالب 5، المساحه 45 من 1000 بس. ونجيب الشحنه الكهربائيه 6 في 10 بالسالب 4 اللي هي الاجابه الاولى. تمام. السؤال اللي بعده بيقول في الشكل المقابل 3 حلقات بيتعرضوا للفيض، انكريز يعني متزايد، ديكريز يعني متناقص، فأي الأشكال تمثل تيار مستحث بالحلقة وتعبيراته يعني. طيب صلوا على النبي.
هنا الفيض انكريز يعني بيزيد. النقط لما تزيد احنا لازم نقابل النقط بفيض معاكس اللي هي اكسات، اقاوم. وعشان تعمل اكسات يبقى انت محتاج تيار مع عقارب الايه؟ الساعه. فالنص الفوقاني هيعمل تيار مع عقارب الساعه، والنص التحتاني برضه هيعمل اكسات، وبرضه اكسات يبقى هيعمل مع عقارب الساعه. ما شاء الله. يبقى النص الفوقاني والتحتاني الاثنين هيعملوا مع عقارب الساعه، يعني التيار هنا في اتجاه واحد. فوق بقى انكريز يعني بيزيد، اكسات بتزيد يبقى انا هعمل لها نقط. النقط دي يعني تعمل تيار عكس عقارب الساعه. يبقى النص الفوقاني عكس عقارب الساعه، وتحت نقط وبتنقص، يبقى معوضه بنقط. عشان تعمل نقط يبقى تعمل مع عقارب الساعه، عكس عقارب الساعه برضه. يبقى هنا تحت وفوق عكس عقارب الساعه، هنا تحت وفوق مع عقارب الساعه. هنا بقى نقط وبتعمل ديكريز يعني بتنقص، يبقى نعوضها بنقط، والنقط يبقى نعمل تيار عكس عقارب الساعه. نقط وبتزيد يبقى نعمل اكسات. نعمل ايه؟ نقط لما تكون بتزيد نعمل اكسات، عشان تعمل اكسات يبقى انت محتاج تيار مع عقارب الساعه. الله اكبر. كده التيارين ضد ايه؟ ضد بعض. النص الفوقاني غير التحتاني. يبقى الحاله دي اصغر حاله يا جماعه. يعني معنى كده ان في الحاله سي اصغر تيار. السؤال اللي بعده، يتم وضع الملف بشكل عمودي على مجال مغناطيسي كثافه فيضه قد كده، وعدد لفاته قد كده، ومساحته قد كده، وعاكس اتجاه المجال يعني الدلتا بي بقى 2 بي في فتره زمنيه قد كده. متوسط قوه الدفعه الكهربيه سالب ان يا جماعه دلتا بي ايه على دلتا تي، بس هنحط مكان ده 2 بي طالما الفيض كان بي بقى سالب بي بقى 2 بي. عدد اللفات اللي عندنا 150 لفه، ودي 2. والفيض اللي عندنا الفيض اللي اهو راح فين؟ اهو 7/10. والمساحه 48 في 10 أس 4، والكلام ده حصل في 15 100 ثانيه. والآلة الحاسبة تقوم بالليلة، ولما عملناها بالآلة الحاسبة طلع الناتج أول واحد. ماشي؟ السؤال اللي بعده، بيحرك مغناطيس كده، فبقول لي ليه يحصل الإضاءة؟ لما نيجي نعمل إبعاد نعمل أقطاب مخالفة، مخالف الإس إن وهنا إن. يعني التيار المستحث هيبقى بتاع في الملف هيبقى لتحت. طب مشوا التيار كده، التيار الأصلي ماشي كده. كده التيار الاصلي والتيار المستحث ضد بعض، يبقى الاضاءه مالها؟ تقل لحظيا. هنا الف متر اس سالب 1 دي وحده قياس معامل للسماحيه. ازاي؟ مش معامل نفاذيه يا جماعه. معامل النفاذيه المغناطيسيه ده عباره عن تسلا في متر على الامبير، والتسلا ده ممكن نحط مكان التسلا ويبر على امبير في متر، في امبير. تسلا في متر على الامبير. حلو، مفيش مشكله. وده التسلا ويبر على، معلش يا جماعه، التسلا دي تحط مكانها ويبر على المتر المربع. ويبر على المتر المربع. طب انا اشيل ده مع ده، اتفضل ويبر على امبير في متر. ما ويبر على امبير ده يعتبر هنري. هنري، يبقى هنري على المتر اللي هي هنري في متر اس سالب 1. إذا كان الوقت الذي يستغرقه التيار المتردد للوصول للفعالة، يا جماعة الفعالة دي بتيجي عند 45 لأول مرة، فإن الوقت لازم الوصول لمين؟ للعظمى، نصف العظمى دي يعني 30 لأول مرة. طب ما احنا نقول سيتا 1 على سيتا 2 بتساوي تي 1 على تي 2. الفعالة الأولى خدت 9، نص العظمى الأولى يا ترى تاخد كام؟ بس الموضوع هايف جدا يعني، هتاخد 6 ثواني. الإجابة دي. السؤال اللي بعده بيقول إذا كانت الدايرة في حالة رنين يعني اكس ال بتساوي اكس سي، يعني الزد بتساوي ار، وشلنا القلب. لما تشيل القلب يبقى الاكس ال يصبح غير مساوي اكس سي، يبقى الزد ما عادتش بتساوي ار، ده بتساوي ار زائد اكس ال ناقص اكس سي كل تربيع، يعني الزد زادت يبقى التيار ايه؟ يقل. فإن قراءة الأميتر الحرارية تقل لأن الزد زادت. عاوزين التيار هنا يا جماعة، التيار في اي بيساوي في على زد، وزد في دايره زي دي هيبقى عباره عن ار تربيع زائد اكس سي تربيع. يلا نفذ يلا. الفي اللي عندنا اهو 200، والتيار معطي 2/10. الار اللي عندنا الار ب 600 تربيع. طب الاكس سيات دول يا جماعه توالي بناخدهم توازي.
5 في 20 على 5 زائد 20 ب4. 4 وتقريبا دي 6. 4 و6 يبقى دول يتجمعوا ب 10. 10 و10 توالي بيتاخدوا اكنهم توازي يعني 5. يبقى السي توتال 5 مايكرو فراد. هنجيب الاكس سي اللي هي 1 على 2 باي اهي اف سي. تعال نحطها اهو بقى. يبقى 1 على 2 باي والاف مش عارفينها، والسي اللي هي 5 في 10 أس 6. طبعا تربيع. تقسم ده على ده وتربع وتحوش الجذر وما على مهلك بقى وانت بتحسب. والمجهول الوحيد هو التردد، والباي هنا طبعا ب 22 على ايه؟ على 7. السؤال 19 هيطلع الاجابه ده هي ما يقرب لل 40. السؤال اللي بعده اعطينا هنا اكس ال وهنا اف من غير اي حاجه. لازم تجيب الميل الاول. الميل اكس ال على الاف اللي هو 2 باي ال. طب ده الميل فيزيائي. الميل رياضي بقى اي رقمين على بعض 10 على 75. 10 على 75 يساوي ده بده، يعني 2 باي ال بيساوي 10 على 75 والباي 22 على ايه؟ على 7. بس نقدر نجيب ال. فجبنا معامل الحث الذاتي فطلع الإجابة الأخيرة. إذا تم تعجيل الإلكترونات إلى 9 أمثال قيمتها، طاقة الحركة زادت 9 أمثال، فإن الطول الموجي يكون نقطة. يا جماعة في عندنا قانون بيقول كده، لامدا علاقته مع الكي علاقة عكسية، ثابت ثابت ثابت. لما دي تزيد لتسعة ده يقل لإيه؟ جذر التسعة. جذر التسعة يعني تلت. يبقى معنى كده إن قيمة الطول الموجي تصبح تقل إلى تلت قيمتها الأصلية. إجابة سي. السؤال اللي بعده، ينبعث ليزر بطول موجي 20 نانو، ده اللامدا. كم يكون عدد الفوتونات اللي ممكن تنبعث من 1 جول؟ يا جماعة الطاقة الكلية للفوتونات بيساوي عدد الفوتونات في طاقة الفوتون الواحد. الطاقة الكلية بيساوي عدد الفوتونات في طاقة الفوتون الواحد. أنا معايا 1 جول، يقدر أعمله كام؟ دول طبعا ثوابت يا جماعة. 6625 في 10 أس 34، وسرعة الضوء ثابت، والطول الموجي معطي 200 نانو يتضرب في 10 أس 9، وطلع ال N اللي هي عدد الايه؟ الفوتونات، فطلع الإجابة بي. في تأثير كوموتون لو كان طول موجي للفوتون الساقط لامدا وفقد ربع طاقته، يعني هو كان إي بعد التصادم بقى ربع إي، يعني بقى ربع نيو، يعني بقى 4 لامدا. لا استنى يا جماعة، ده هو فقد الربع، يعني فقد الربع يعني اللي باقي 3/4، يبقى باقي 3/4 طاقته وباقي 3/4 تردده وباقي 4 على 3 من طول موجته بس. يبقى الطول الموجي يصبح للفوتون مشتت 4 على 3. 4 على 3 فقد الربع يعني باقي 3/4. 3/4 الطاقة و3/4 التردد، وبالتالي 4 على 3 طول موجي. الإجابة بي. السؤال 23 إجابته بي. 24 أي انتقالات التالية ينتج أكبر طول موجي في بالمر ليمان بالمر. بالمر يعني المستوى الثاني، بالمر يعني المستوى الثاني، يبقى دول مش نافعين. أنت عاوز ينتج أطول طول موجي يعني أقل طاقة 3/2 ولا 7/2؟ طبعا 3/2 أقل من 7/2. يبقى الإجابة A 3/2. السؤال 24 إجابته إيه؟ في ذرة الهيدروجين النسبة بين الطول الموجي في متسلسلة ليمان إلى بالمر. طبعا أنا اتفقت معاكم إن الإي بتساوي اتش نيو ونيو بتفك سي على لامدا. يبقى لامدا ليمان على لامدا بالمر هتساوي طاقة بالمر على طاقة ليمان. طب ما ده أطول طول موجي يعني أقل طاقة. أقل طاقة في بالمر ليمان بالمر. بالمر ده المستوى الثاني، أقل حاجة عنده من 3 ل2. طب ليمان ده المستوى الأولاني، أقل حاجة عنده من 2 ل1. ونفكها بقى عادي، سالب 13 و6 على 3 تربيع ناقص يبقى زائد 13 و6 على 2 تربيع، سالب 13 و6 على 2 تربيع ناقص يبقى زائد 13 و6 على 1 تربيع. فحساباتها بسيطة يعني وأمورها لذيذة وحلوة زيكم. هتطلع 5 على 27. ما الترتيب الصحيح لإنتاج شعاع الليزر؟ يا جماعة احنا بنبدأ الأول بتبقى الفوتونات تحت في الأرضي، لسه في الأرض، نديها فوتونات تصار زي دي، يعني 4 دي أول مرحلة، ثم أثيرت، ثم نبدأ نستحسها كانها 3، وبعدين تبدأ تنزل وتطلع فوتونين. أعتقد ده الترتيب الصحيح. 4 1 3 2 الإجابة سي. 4 1 3 2 إجابة سي. في إنتاج ليزر الهولوجرام إذا كان فرق المسير 1.5 يبقى فرق الطول كام؟
يا جماعة قلنا فرق المسار على فرق الطول. فرق المسار جزء من اللامدا، فرق الطول جزء من 2 باي. الراجل عاطي فرق المسار 1.5 لامدا. 1.5 لامدا على فرق الطول بيساوي لامدا على 2 باي. تشيل ده في ده يبقى فرق الطول 1.5، يعني يبقى في 2 ب3 باي. 3 باي، الإجابة بي 3 باي. دي 27. ماشي. السؤال اللي بعده، يفضل استخدام الليزر في التصوير. استخدام شعاع الليزر في التصوير المجسم طبعا لأن فوتوناته مترابطة. يتم توصيل ترانزستور بيتا اي ب 27 والفي سي اي والار سي والفي سي سي اوج التيار الباعث. يا جماعه التيار الباعث اللي هو اي اي. الفي سي سي بتساوي في سي اي زائد اي سي ار سي. الفي سي سي ب7، الفي سي اي ب4/10 زائد اي سي اللي انا عاوزه في ار سي 3000. كده هنجيب من هنا الاي سي. الاي سي هيطلع 7 ناقص 4/10 على 3000، فطلع الناتج 2.2. استنوا يا جماعة، 7 ناقص 4/10 على 3000، فطلع الناتج 2.2 في 10 أس 3. حلو، ده الاي سي. طيب جبنا الاي سي، عاوزين بقى البيتا اي بتساوي، مش البيتا ايه يا جماعه بيساوي اي سي على الاي بي. طيب انا ممكن اجيب من البيتا اي اللي هو الفا اي على 1 ناقص الفا اي، اجيب منه الفا اي لان الفا اي بتساوي اي سي على اي اي. يبقى افضل كده بكتير قوي يعني. طيب يلا نشيل بقى الفا اي ونحط مكانها بيتا اي على 1 زائد بيتا اي بتساوي اي سي على اي اي. يلا نعوض. البيتا اي 27 على 1 زائد 27، ده على فكره يدينا الفا اي تساوي اي سي اللي هو 2.2 في 10 أس 3 على اي اي، ونطلع قيمه الاي اي. فالسؤال ده طالع الاجابه الاولى يا جماعه ان شاء الله. ماشي. السؤال اللي بعده بيقول اي الوصلات دي يكون التوصيل يسمح بمرور التيار. طبعا صفر اعلى من -10 يبقى ده توصيل خلفي مش نافع. -15 اعلى من -25 ده توصيل خلفي مش نافع. 12 اعلى من -5 يبقى ده التوصيل امامي. يبقى الاجابه دي. تمام. ماشي. السؤال رقم 31، اعطينا رسمه هنا التيار هنا 3 ده اللي هو الاي بيز، وهنا 72 ده اللي هو اي سي. اولا بيسالني الترانزستور ده اون ولا اوف. طالما البيز متوصل بالموجب يبقى اون. ماشي. وعاوزين الالفا اي، مفيش اي مشكله. الفا اي بتساوي اي سي او بتساوي بيتا اي على 1 زائد بيتا اي. ما انا ممكن اجيب البيتا اي ازاي؟ بيتا اي بتساوي اي سي على اي بي، يعني هقسم 72 على 3. 72 اهي على 3 عملت 24. البيتا اي ب24 يبقى الالفا اي 24 على 1 زائد 24، يعني هيطلع حوالي 96%. الاجابه دي 31 اجابته دي. السؤال اللي بعده بيقول اذا كان فرق الجهد بين اي بي، اذا كان فرق جهد بي اكبر من جهد ايه. ماشي. جهد بي اكبر من جهد ايه، فنشيط التيار الذي يمر عبر المقاومه 12 هو نقط. عبر المقاومه 12. اولا طالما مشينا كده يبقى دي توصيل عكسي، يبقى دي ملغيه. جميل. عاوزين احنا ايه بقى؟ عاوزين التيار اللي ماشي في ال 12. لما نجيب التيار الكلي الاول، التيار الكلي هيساوي في اي بي، فرق جهد بين اي بي على 12 و36 دول توازي، يعني 12 و36 توازي اهو. 12 في 36 على 12 زائد 36 طلع 9 زائد 6. 9 زائد 6 يعني في اي بي على 15. ده عباره عن التيار الكلي. التيار الكلي انت عاوز تيار مين؟ المقاومه ده اهي، تيار المقاومه 12. حط ايدك على واضرب التيار الكلي في البعيد على المجموع، يبقى تيار ال 12 يساوي التيار الكلي اللي هو ده اهو في البعيده اللي هي 36 على المجموع. على المجموع اللي هو 36 زائد 12، يعني اللي هو
اهو 36 زائد 12 يبقى الداخل في البعيد على المجموع. طب ما يلا نقسمها بقى نشوف هتعمل ايه. هيبقى هنا اولا 36 في اي بي على تحت هيبقى 36 زائد 12 في 15 720. لما نقسم بقى 36 على 720 طلع 1 على 20 يبقى في اي بي على 20. إجابة سي. إجابة سي مفيش مشكلة زي الفل. السؤال اللي بعده الشكل المقابل فرق جهد بين الدي والسي يساوي نقط. بين الدي والسي. طيب بقول لك ايه التيار اللي داخل ده الفرع الفوقاني كده يا ولاد 10 اوم والفرع التحتاني 6. طب ما تيجي نوزع التيار نشوف فوق كام وتحت كام. لو انت عاوز تيار الفرع الفوقاني اضرب الداخل في البعيد على المجموع. يعني التيار اللي فوق ده هيبقى 2 في 6 على 16. يعني على 2 في الواحد على 2 في 8 على 2 في 3 على 2 في 4 يعني فوق 3/4 امبير. وتحت الباقي بقى 2 ناقص 3/4 2 ناقص 75%. يعني تحت 5 على 4. طب احنا نجيب فرق الجهد على المنطقة دي. فرق الجهد ما بين A و B A و D. فرق الجهد ما بين A و D عبارة عن IR بتاعت المنطقة ده اهي. يعني 3/4 في مقاومة المنطقة دي اللي هي 8 على 4 يبقى 6 فولت. فرق الجهد بين هنا وهنا 6 فولت. طب فرق الجهد بين A و C يساوي IR. هنا التيار 5 على 4 والمقاومة كام؟ 2 يبقى 2.5. طب ما في نقطة مشتركة يعني اطرح الاتنين دول بعض يديك فرق جهد النقطة دي من دي. يعني 6 ناقص 2.5 يعني كام؟ ادي النص 3.5 فولت. يبقى الإجابة هي النقطة دي. السؤال 33 إجابته دي. تمام؟ ده السؤال كام يا ولاد؟ 33 مظبوط. طب السؤال اللي بعده في الشكل المقابل بيقول أوجد ماذا يحدث عند زيادة المقاومة المتغيرة. ما تزود المقاومة المتغيرة ار اس الاس دي لو زادت التيار بتاع الدايرة هيقل يبقى قراءة الأميتر دي تقل. طب الفولتميتر اللي قدامنا اللي على المصدر طالما التيار ناقص يبقى اللي يزيد. خلاص كده بدأت والتاني ده هيقل طبعا. يعني التيار ناقص يبقى ده يقل. الإجابة بي. ماشي. السؤال اللي بعده بيقول في الدائرة المقابلة إذا وصلنا مكثف في الدايرة لم تتغير قراءة الأميتر. الدايرة أصلا فيها ال وآر. حطينا مكثف وما اتغيرتش قراءة الأميتر. يعني الزد في الحالة الأولى والزد في الحالة الثانية متساويين. الزد في الحالة الأولى دلوقتي اللي هي جذر ار تربيع زائد اكس ال تربيع. في الحالة الثانية جذر ار تربيع زائد اكس ال ناقص اكس سي لكل تربيع. شيل الار مع الار والجذر مع الجذر. يعني لا يجب ان يكون فرق الاثنين دول قد الاكس ال. طب ما ده معناه ان الاكس سي اللي اتحط ضعف الاكس ال. دي اجابه سهله. الاكس سي ضعف الاكس ال عشان يبقى فرقهم يدي اكس ال. تمام. فاذا السؤال 35 ده اجابته الف. اذا انحرف اوميتر ربع التدريج بمقاومه 600 ينحرف لكام بمقاومه 300. يلا يا جماعه بالقانون بتاعنا ار اكس بتساوي ان ناقص 1 في ار توتال. ار اكس اهي 600 عملت انحراف للربع يعني الان دي ب4 يبقى الار توتال 600 على 3 فيها 200. المره الثانيه لما نحط بقى احنا 300 يا ترى هنحرف لقد ايه؟ قلنا بقى ان الار توتال 200 يعني يبقى 1.5 بيساوي ان ناقص 1 يعني الان ب 2.5. 2.5 دي يعني 5 على 2 يبقى الانحراف اقلبها بقى. الانحراف دايما بيبقى صيغه 1 على ان. يبقى الإجابة 2 على 5 بالتدريج. 2 على 5 من التدريج. السؤال اللي بعده 37 سلكان يحملان تيار القوة المؤثرة عليهم اف
تضاعفت استنوا مكتوب القانون بتاع القوة المتبادلة. قانون القوة المتبادلة يقول إذا تضاعفت شدة التيار في أحد السلكين أهو في أحد السلكين وقلت المسافة العمودية للنصف، طبعا كده 2 على نص، 2 على نص يبقى 2 دي تدي 4، يبقى القوة تصبح 4 أمثال. ماشي، الإجابة 4 اف. سلكان يمر بهما تيار كهربي وكانت نقطة التعادل في النص، النقطة كانت في النص يعني كانوا قد بعض يعني. المهم عندما زاد التيار في أحدهما للضعف، يعني مثلا ده اي وده 2 اي، نقطة التعادل تحركت 3 سنتي، يعني بدل ما كان اكس واكس نقطة التعادل جت هنا كده، النقطة دي بقت اكس ناقص 3، والنقطة بعدت طبعا عن التيار الكبير، والمسافة ده اهي بقت اكس زائد 3، دي نقطة التعادل الجديدة. فإن المسافة بين السلكين ماشي اي 1 على دي 1 بتساوي اي 2 على دي 2، تمام. وبعدين ثم عندنا الاي الاولاني باي والمسافة اكس ناقص 3، الاي التاني ب2 اي والمسافة بقت اكس زائد 3، يبقى معنى كده ان لو ضربنا طرفين في وسطين 2 اكس ناقص 6 بيساوي اكس زائد 3، يبقى معنى كده ان الاكس ب9، بس الاكس ديت اللي هي نص المسافة، يبقى المسافة بين السلكين كام؟ 18. تمام زي الفل. السؤال اللي بعده عطينا رسمة بيقول إذا كان دينامو تيار متردد مكتوب عليه الكلام ده، على فكرة ده معناه إن دي في ماكس وديت اللي هي 2 باي اف، عاوزين نوصل لسالب 100. سالب 100 ديت سالب 100 يا ولاد هي لما نقول إن ال 200 قيمة عظمى يبقى ال 100 قيمة نص عظمى، بس هو عاوز يوصل لسالب 100. سالب 100 لأول مرة دي بتيجي عند زاوية دي 180 نحط عليهم 30 يبقى 210 درجة، يعني نقدر نقول إن السيتا بتساوي 2 باي اف تي. أنت عاوز توصل لنص العظمى لتاني مرة اللي هي 210، وال2 باي اف اللي هما 18000 دول، بس نقدر نجيب التي طلعت 7 على 600. حلو السؤال ده. سالب 100 دي تعتبر نصف العظمى لأول مرة في الاتجاه السالب. الاتجاه السالب. السؤال اللي بعده بيقول الشكل المقابل، السؤال 40 إذا كان اكس ال ب 2 اكس سي والتردد بقى النص، إيه اللي يحصل؟ يلا يا شباب. التردد لما كان اف ودلوقتي بقى نص اف. طيب في الأول اكس ال ودي اكس سي، وليكن ان اكس ال ده كان قيمته مثلا اكس والتاني زيه. لما الاف ال لا مش التاني مش زيه، ده احنا لو سمينا ده اكس هنسمي ده 2 اكس، لان هو اللي قال لك اكس ال ضعف الاكس سي. لما التردد يقل لمين؟ للنص، الاكس ال يقل للنص، لان اكس ال يا جماعه علاقته مع التردد علاقه طرديه، يقل للنص يعني يبقى اكس، وده يزيد للضعف لان الاكس سي بتساوي 1 على 2 باي اف سي. ده يزيد علاقه الاكس سي مع الاف علاقه عكسيه، ده يزيد للضعف، يعني بدل ما كان اكس سي بدل ما كان اكس يبقى 2 اكس كده، يبقى ده بقى نص ده، يبقى الاجابه بي. اكس ال يصبح نص اكس سي. اجابه بي. ماشي. السؤال 41 عطينا السي وعاطي التردد وعاوز ال. دي دايره رنين يا شباب او دايره مهتزه، دايره مهتزه او دايره رنين، ده القانون اللي بيشتغل. انت عطيك التردد 60 1 على 2 باي جذر، ال معرفوش، والسي اللي هي 300 مايكرو في 10 أس 6، ونطلع قيمه ال. فال عندنا طلعت الاجابه سي. ماشي زي الفل. السؤال اللي بعده دايره اذا كانت قراءه الاميتر 5 امبير سعه المكثف كام؟ مفيش اي مشكله، اي بيساوي في على زد، الاي ب5 والفي 15 وكده الزد ب3 اوم. الزد دي اللي هي جذر ار تربيع
زائد اكس ال ناقص اكس سي لكل تربيع. 3 تربيع نحوش الجذر، الار ب3 تربيع لا زائد اكس ال ناقص اكس سي لكل تربيع. طب ما كده يا جماعه يبقى ايه؟ يبقى الاكس ال والاكس سي متساويين. حصل. طب لما يكون اكس ال واكس سي متساويين، اكس ال اللي هي 2 باي اف ال واكس سي اللي هي 1 على 2 باي اف سي. خلاص كده، ما الامور كده سهله. ال موجوده والاف موجوده، نقدر نجيب السي. بس تعويض مباشر بقى ان شاء الله يعني. فالاجابه في السؤال 42 دي طالعه الاجابه الف. عندما يصطدم فوتون طول موجته 1.2 في 10 أس سالب 12 بإلكترون، فإن تردد الفوتون المشتت قد كده، فإن طاقة الحركة بتاع الإلكترون قد إيه؟ الفوتون بيخبط في الإلكترون، فالإلكترون بيتشتت بيجري، والفوتون بيمشي بطاقة أقل. يعني تقدر تقول إن طاقة حركة الإلكترون، أو ممكن ماشي، طاقة حركة الإلكترون هي الفرق بين طاقة الفوتون الساقط وطاقة الفوتون المشتت. النقص بياخده إلكترون. طب ما طاقة الفوتون الساقط اتش نيو أو اتش سي على اللمدة، والمشتت اتش نيو أو اتش، خليها اتش نيو عادي. خلاص كده تعويضات مباشرة بقى. اتش سي ثوابت واللمدة أهو، اتش ثابت والتردد أهو، نقدر إن شاء الله نجيب طاقة الحركة. الإجابة بالآلة الحاسبة عاملة دي. إذا كانت طاقة المستوى الثالث سالب نص، الرابع تبقى كام؟ يا جماعة الطاقة بتاعت أي ذرة هيدروجين، الطاقة مع ال N علاقة عكسية. يبقى E3 على E4 بتساوي N4 تربيع على N3 تربيع. طاقة المستوى الثالث سالب نص، طاقة الرابع مش عارفها، هنحط هنا 4 تربيع وهنا 3 تربيع ونطلع طاقة المستوى. تمام؟ طبعا السؤال 44 إجابته ألف إن شاء الله. تمام؟ السؤال اللي بعده 45. بول القضيبين ده ماشي بسرعة 4 وده ماشي بسرعة 2، ده مقاومته 15 وده 10. جميل. القضيب نفسه وفي مقاومة في النص. المفروض إكسات يا جماعة عشان لو مش شايفينها كويس يعني. التيار كده، المفروض كده الحركة كده يبقى التيار كده. يعني التيار المستحث لفوق، وهنا التيار المستحث لتحت. يعني أصبح وكأن في بطارية كده وبطارية كده. دي قوتها كام؟ نجيب قوتها، نضرب البي في ال في الفي. البي عندنا 1/100، 1/100، والال 10 سم، والفي 2، يبقى 2/1000. البطارية دي 2/1000. البطارية دي زيها بالظبط، بس بدل السرعة 2 السرعة 4، يعني دي 4/1000. وفي مقاومة هنا 10، وفي مقاومة هنا 5، وفي مقاومة هنا 15. تحسب التيار في المقاومة 5. مفيش أي مشكلة. هنعمل 3 معادلات. هنسمي التيار ده هو I1. مش بس ايه مزاج، بس اوسع بره، اوسع السؤال بره. المقاومة اهي يا جماعة 5، البطارية اهي، المقاومة دي 15، في مقاومة هنا 10، هنا المقاومة 2 في البطارية، وهنا 4 في 10 أس 3. بس وعلى كده. طيب لو سمينا التيار ده اهو I1 وده I2، ده I1 وده هو مثلا I3، فأول معادلة I2 بتساوي I1 زائد I3، أو I2 ناقص I1 ناقص I3 بتساوي 0. معادلة رقم 1. لو عملنا هنا معادلة، البطارية هنا 2 في 10 أس 3، والمقاومات 15 I1 ناقص بقى، طالما العامل ده فوق يبقى ناقص
عامل السهم بتاعي كده ناقص 5 اي 3، لان انا واخد المسار كده والتيار كده. لو خدنا هنا كده البطارية 4 في 10 أس 3 بتساوي 10 اي 2 زائد 5 اي 3. وآلتك الحاسبة الجميلة تحسب الاي 1 والاي 2 والاي 3. يعني لو عملنا جدول اهو متغيرات اي 1 اي 2 اي 3 ثابت. بالنسبة لدي أول معادلة الاي 1 بسالب 1 والاي 2 بسالب، لا الاي 2 بواحد والاي 3 سالب 1 والثابت 0. بالنسبة للمعادلة التانية الاي 1 هنا ب15 والاي 2 مش موجود والاي 3 سالب 5 والثابت 2 من 1000. المعادلة التالتة الاي 1 هنا مش موجود، الاي 2 ب10 والاي 3 ب5 والثابت 4 من 1000. والآلة الحاسبة تطلع الاكس والواي والزد. وطلعنا التيار يا شباب في السؤال ده، دي سؤال 45. طالع التيار 1 45 في 10 أس 4. الاي 3 1 45 في 10 أس 4. السؤال الأخير: إذا تم توصيل الفولتميتر على التوازي مع المقاومة 63 تصبح قراءته 4.2 فولت. احسب مقاومة الفولتميتر. مفيش أي مشكلة يا جماعة. مقاومة الفولتميتر ده هيساوي جهده على تياره. هو جهده هو قرايته 4.2. تياره كام بقى؟ مش دي 7.8؟ شيل منهم 4.2 يديك الجهد هنا. يعني الجهد هنا هيبقى ادي 3.6. اقسم 3.6 على تيار دي عشان يديك تيار الدايرة كلها. تيار الدايرة كلها 3.6 على 12. التيار ده انت عاوز تيار الفولتميتر اضرب الداخل في البعيد على المجموع. يعني تيار الفولتميتر يبقى عبارة عن اللي داخل 3.6 على 12 في البعيد اللي هو 63 على المجموع. او اقول لك لا مش هينفع انا معيش قيمه الفولتميتر. سهله. تعالى نقسم نجيب التيار اللي ماشي في ال 63. تيار ال 63 عباره عن جهدها على مقاومتها 4.2 على 63. طب يبقى تيار الفولتميتر كام بقى؟ هنجيب التيار الكلي اللي هو 3.6 على 12 ناقص تيار المقاومه اللي فوق. استنوا بقى اما اطرحهم اهمت 3.6 على 12 ناقص ده التيار الاساسي ناقص التيار اللي فوق في المقاومه اللي فوق 4.2 على 63. فطلع الناتج 7 على 30. نحط هنا بقى 7 على 30 هنا. يبقى اذا مقاومه هذا الجهاز عباره عن 4.2 على 7 على 30. يبقى 18 اوم مقاومه هذا الجهاز. اشوفكم على خير يا شباب.